السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم حمي نفسك. في هذه الحلقة هذه بغيت نشارك معكم التجربة ديالي مع هذا السيرو اللي سميتو تودوكس أو تودكس. وهذا السيرو هذا كنصح به الناس اللي كيعانيو من الكحة والكحبة بشكل كتير، لأنني حتى أنا كنت كنعاني من الكحة بزاف وداومت على هذا المشروب هذا والحمد لله جاب الله الشفاء. وقلت علاش لا نبارطاجي معكم هذه المعلومة هذه. فهذا السيرو هذا كيجي في جوج أحجام، كاين الحجم الصغير اللي هو 125 مليلتر، وهذا اللي على اليسار الحجم ديالو 200 مليلتر. فالسيرو تودكس ديال 200 مليلتر الثمن ديالو في الفرماسيان هو 80 درهم. اما بالنسبه للتودكس الحجم ديال 125 مليلتر فالثمن ديالو هو 68 درهم. ونشير لواحد النقطه مهمه، وهي ان هذا المشروب هذا راه صالح كذلك حتى الناس اللي كيعانيو من السكر، لانه اول حاجه بدون كحول، ثاني حاجه بدون سكر. ندوزو دابا نشوفوا الوصفه شحال من مره نقدروا نشربوا هذا السيرو. بالنسبه للبالغين فعندك ملعقه كبيره 3 المرات في النهار. بالنسبه للاطفال عندك معلقه واحده حتى لجوج من دوك المعالق الصغار ديال القهوه، وعندك حتى هما 3 المرات في النهار. بالنسبه للدراري الصغار يعني الرضع اللي في العمر ديالهم عام، يقدروا كذلك انك تعطي ملعقه صغيره من هذا السيرو هذا 2 مرات في النهار. نذكركم بالاثمنه ديالهم، لان السيرو ديال 125 مليلتر الثمن ديالو هو 68 درهم، والسيرو ديال 200 مليلتر الثمن ديالو هو 80 درهم. كنتمنى هذه الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش بالدعم ديالكم بانكم تشتركوا في القناه وتعملوا لايك. نشوفكم في فيديو جديد مع معلومه جديده، والسلام عليكم.